السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض سمك، وهنعمل جمبري، وهنعمل سمك بوري، وهنعمل بسري. انا نضفت معاكم كل حاجة قبل كده، بس ما نضفتش البوري. البوري اولا ما بيتقشرش، ماشي. تاني حاجة هو انت بتنضفي قلبه. بصوا انا جايبة ما شاء الله سمكتين، بس اللهم صل على النبي، يعني السمكتين كيلو. بصي هو القلب ده كده، ده بس اللي بيتنضف، لكن هو ما بيتقشرش، ماشي. البولتي انا نضفته معاكم قبل كده. التتبيله بتاعتنا عباره عن توم وفلفل. انا حاطه المره دي فلفل احمر، مش عامله فلفل اخضر، وعصره عليهم ليمونه على كميه التتبيله دي. وحاطه كمان معلقتين زيت عشان تدي اللمعه الحلوه اللي انتوا شايفينها دي. بصوا ما شاء الله شكلها جميل. طبعا ملح، كمون، بهارات سمك. حابه انتي تعملي بهارات منفصله، حطي كمون، كزبره، يعني هتدي طعم جميل قوي. هاتيها مشكله كده من عند العطار، قولي له عايزه بهارات سمك هيديكي. تمام. كل حاجه متنضفه زي ما انتوا شايفين كده. هنتبل بقى الكلام ده ازاي؟ اول حاجه هنشيل بسم الله الرحمن الرحيم. هنشيل الجمبري، عشان الجمبري يعني مش هتفتحي قلبه وتحطي، لا انا هحط عليه معلقه تتبيله من اللي انا عاملاها دي، وبعدين هقلبه في قلب العلبه كده زي ما انتوا شايفين كده، وهقلبه كده. وبعدين هو بقى ايه، يتبل كده مع نفسه زي ما انتوا شايفين. انا ما بعملش اكتر من كده. وتسيبيه برده شويه عشان اللحم الجمبري يشرب من الملح. والبولتي بصوا انا عامله بسم الله الرحمن الرحيم، عامله فتحتين كده، دي كده دول هملاهم تتبيله. ناخد معلقه كده، بصوا زي ما انتوا شايفين كده، نحط جواها. ما تزفريش المعلقه عشان خاطر لو اتبقت تتبيله معاكي. طبعا انا ايدي بعيده عن الطبق. بصوا بس بحاول اقرب من الكاميرا كده اهو. بصوا كلها، كل قلب السمكه، وتاخدي حبه في الفتحه دي كده كده، والتانية نفس الكلام، ماشي. طبعا انا مش هتبله بقى كله معاكم، انا هكمل الباقي يعني من غير تصوير. كده تبلنا البولتي. البوري بقى بسم الله الرحمن الرحيم. برضو هناخد ايه، معلقه حلوه كده كده، وتفضلي بقى ايه كده في قلبه. طبعا انا مش هقليه، انا هعمله سنجاري، بس انا هحط بس لحم يشرب من التوم والتتبيله اللي انا عاملاها دي شويه، وبعدين هنعمل له خلطه هحشيها جواه. كملوا معايا الفيديو وان شاء الله هتستفادوا. بس اول حاجه ما تنسوش تحطوا اللايك عشان الفيديو يترفع، عشان كل حبايبنا يشوفوه. انا ما وريتكوش البسارية. انا كل اللي عملته حطيت معلقتين من التتبيله وقلبت، بس ما عملتش اكتر من كده. وهي اصلا يعني ما بتتعملش واحده واحده، هي بتقلبيها كلها في بعض وسيبيها بقى تاخد وتدي مع نفسها. تمام. السمك البوري انا فتحته زي ما انتوا شايفين كده، وحطيت تتبيله جوه عشان كمان اوسع مكان للحشو اللي انا هحطه. تمام. يلا بقى بينا عشان نعمل الرز ونشوف احنا هنسوي السمك بتاعنا ازاي. انا بعمل دلوقتي الخلطة بتاعة السمك البوري. دي بصلاية صغيرة زي ما انتوا شايفين كده، وحطيت لها زيت، واسيبها بس تستوي. مش عايزاها تاخد لون، يعني البصلاية تبقى مستوية ولكن ما تاخدش درجة. اظبطي البوتاجاز بتاعك عشان ما يحمرهوش. خلاص هي كده يعني حساها استوت. خدت بصلاية كده، بصي بتتكي عليها كده البصلايه طريت. تمام. انزل بقى بفلفل اخضر برضو على قد السمك اللي انت عاملاه. عامله سمكتين، عامله 3، الاكل نسبه وتناسب، ماشي. برضو اسيب الفلفل يستوي، وبرضو جاهز طماطمايه. الخلطه دي هتبقى بصل وفلفل وطماطم وجزر، وهنحط معلقه تتبيله من اللي احنا كنا شغالين فيها توم وفيها بهارات عشان نظبط الاداء كده، عشان تبقى يعني طعمها حايق، يبقى حدقها مظبوط، ما تبقاش حاجه دلعه وحاجه حادقه. زي ما انتوا شايفين كده. نجهز الطماطمايه بقى عبال الفلفل ما يدخل على سوا. بصوا حبايبي، خلاص كده الفلفل انتوا ملاحظين ان لونه اتغير.
نحط بقى الطماطمايه. برضه انا عامله طماطمايه وسط عشان انا مش عايزه الخلطه دي يبقى فيها سوائل كتير. وليه بعملها على النار؟ لان السمك البوري ما بياخدش وقت في السوى. انا مش عايزه اخليه مده التسويه بتاعته في الفرن تطول عشان اللحم ما ينشفش. فعشان كده بسوي الخضار ده. مدة تسوية اللحم مش هتكفي مدة تسوية الخضار. هتيجي تاكلي هتحسي ان البصل بيقرقش، الطماطم برضو جايبة مية كده. فانا بظبطها كده على النار عشان يبقى الاكل مستوي. ماشي زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الجزر بينزل اخر حاجة لان ما بيستحملش، يعني الجزر بيستوي اسرع. انا نزلت الجزر. عندنا حبة تتبيلة كده، بصوا يعني معلقة صغيرة على قد حدق الخضار اللي انا حاطاه. بسم الله الرحمن بقى ونقلب. بس الالوان جميلة ازاي. الجزر ما بياخدش دقايق في السوا. وبعد ما خلاص تستوي اسيبها بقى تهدى شوية، وبعدين عشان اعرف احشي السمك تهدى. بس طبعا احنا في السقعة هتبرد على طول، يعني ايدي تتحملها عشان اعرف احط في كل مكان. كده خلاص زي ما انتوا شايفين كده. بصوا الوانها جميله قوي ازاي، وتحسين ان الخضار مش مهري ولكن مستوي. بقى حبايبي عشان نعمل الرز، انا حطيت الزيت وحطيت رز. هعمل النهارده رز حبه وحبه. حطيت جزء منه، طبعا ده مش كل الرز. ماشي، الحبه دول يتحمروا وبعد كده اضيف عليهم الابيض. سيبين بس شويه، ما تفضليش تقلبي فيهم عشان تديله فرصه ان هو يتحمر. النهارده رز مختلف. حبايبي انا سقيت الرز. حطيت الاول الرز اللي هو مش متحمر، وبعدين حطيت له الميه. احط بقى الملح. احنا اول مره نجرب جنب السمك رز حبه وحبه. يا ترى هيطلع حلو، يا ترى هيطلع حلو، ربنا ييسر. ماشي، انا كده حطيت له الملح، واول ما يغلي بقى هوطي عليه واسيبه يستوي. ويلا بينا عشان نحمر السمك. انتوا شايفين كده انا حطيت السمكتين في الصينيه، وطبعا سامعين الطشطشه بتاعه تحمير البولتي بيتحمر على البوتاجاز. فقلت اجهز ده لان هو مش هياخد وقت في الفرن. نجيب بقى الخلطه بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. حطي كده حطي بقى في قلب السمك كله زي ما انت شايفه كده، ولا يبقى كتير ولا يبقى قليل. انا الكميه اللي انا عاملاها هوزعهم على السمكتين. برضو بالتساوي. طبعا انا سبته شويه شرب اللحم بتاع السمك من التتبيله اللي انا عاملاها زي ما انتوا شايفين كده. كده تمام ما شاء الله عليه، اللهم صل على النبي. خلاص كده جاهز بقى ان انا ادخله الفرن. وكده يا حبايبي بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. تعالوا اتغدوا معانا. زي ما انتوا شايفين كده السمك جميل وناشف خالص ازاي. بصوا لما تحبي السمك يقرمش قللي الزيت وانتي بتقليه. ماشي. البسارية يعني انا عاملاها ما تبقاش ناشفه قوي، بصوا، وما تبقاش طريه قوي. البسارية لما تيجي تقليها زودي لها الزيت. والبوري زي ما انتوا شايفينه بسم الله ما شاء الله، اللحم بتاعه طري، انا ما سبتوش ينشف. بصوا بصوا بسم الله ما شاء الله. بصوا يعني ما شاء الله زبده. بصوا سهله ازاي. اللحم ما نشفش، ما تطوليش عليه في السوا عشان ما يبقاش نشف معاكي وتحسي كده ان هو بيتفل. وادي الرز، اول مره اجرب الرز الحبه وحبه مع السمك. ان شاء الله هتطلع تجربه حلوه واتمنى تجربوها. اللي اول مره يشوف فيديو ليا شرفني في القناه
ويا ريت يضغط لايك ويكمل الفيديو. احنا وصلنا للاخر اصلا، تعالوا بقى كلوا معانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.